الصورة اللي بعدها. منو ذول الاثنين الحلوين؟ أحفادي. الله يحفظهم. ليش تبكي؟ لأن أحبهم. شنو اسمائهم؟ أتمنى لهم مستقبل مفرح. شكلك خايف على مستقبلهم. اللي ما يقلق ما عنده مشاعر. الله. وين عايشين هم هسه؟ بدبي عند ابني وليد؟ أيوة. الله يحفظه.